بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. يا علي، يا علي سراجي في ظلمات الخوف والوحشة، يا علي آمني في موطن الفزع الأكبر. يا علي، لقد تشربت روحي غديرك حتى صرت أنطق باسمك في وجه كل ملمة. يا علي، شربة واحدة واحدة من حوض الكوثر حيث لا ظمأ بعده أبدا. يا علي، كلما أتفت باسمك انفرجت الكرب. يا علي، كلما أتفت باسمك طوعت الزمان وملكت الحياة بين يدي. يا علي، 14 قرنا عبرت ولم يغب صداك، ما زلت روحا في جسد الحياة تلهمنا لنغير وجه الأرض. لأين يقود قافلة السراب؟ وبان الفجر وامتلأ السحاب. لأين تريد للدنيا؟ لسجن الظلام هناك تمتلك الرقاب. أنا مذ كنت في الأصلاب خلقا لسادات القيام لينتساب. نظرت إلى الحقيقة حيث روحي معلقة ويجذبني التراب. فما بيني وبين سرور عيني حجاب، كيف يمنعني حجاب؟ لآل محمد عرف الصواب، وفي أبياتهم نزل الكتاب، وهم حجج الإله على البرايا، بهم وبجدهم لا يستراب. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. أنا حللت على الدنيا فهم مدني، في أيما بقعة في الأرض والزمن، فليس في الأرض منفى طالما حضروا بخاطري وجروا كالروح في بدني. في كل ظلماء دنيا أيقظوا سمة للحب تأخذني حلما إلى عدني. هويتي كتبت في اللوح متخذا جمالهم، أينما أودعت لي وطني. لا عذب الله أمي، إنها شربت حب الوصي وغذتنيه باللبن. وكان لي والد يحوى أبا حسن، فصرت من ذي ولا أهوى أبا الحسن. اللهم صل وسلم على محمد وآل محمد. يا عقل محبوبي، يا عقل محبوبي، ملكت لساني. أنا فكرة الهيمان والذوبان، يجري غديرك في فضاء عيوني متدفقا كمواسم النسرين. فيفيض من صوري خيال حنيني، لحظات شوق فوق كل زمان. ماذا بأهل الأرض من وهم الهوى؟ ماذا بأهل الأرض من وهم الهوى؟ وسناك يفتح كل سوسنة. ها والنجم يا مولاي، إن يوما هوى لهواك فرض، لهواك فرض الله في القرآن. قدمي تسافر في جبال مصاعبي، قدمي تسافر في جبال مصاعبي، وكأنني والليل أصبح صاحبي. قلبي على ذكراك صار مراقبي، لو شئت أسهو عنك فهو يراني. أنا عاشق والحب أرهق مهجتي، أغرقت نفسي في معابر لهفتي.
أنا كادح في هواك أبغي أجرتي أن في ظلالك سيدي ترضاني. تتناقل الأحلام فيك مشاعري يا أول الحب العفيف الطاهر. أنا في هواك خلقت صورة شاعري وأبي لحبك خادما سماني. خذني وقطعني بحبك سيدي يا من باسمك قد تشرف مولدي. صاحت علي أمي انتفضت يدي ومددتها يا بيعة الرضوان. صلوا على محمد وآل محمد. كمن همرت إلى الدنيا أرى صفتي بنوركم صفحة من نور عاطفتي. وأعصر الحب معسولا وأطلقه حمامة ضحكة ضاقت بخاطرتي عيني. طفل إلى ميلاده اعتنقت روح الأحبة والدنيا على شفتي. نطقت من شدة الإجهاد في فرحي حمائم أحرفي في كف عاصفتي. أرى الوجود قبيرا أنتشي ألقا وأسحب الكون مشغوفا إلى رئتي. يكفي شعوري بقلبي أن أبايعكم طعم المحبة إيماني وبرهنتي. أستنطق الحب والأرواح تخبركم ما لم تطل بأبياتي يد اللغة. علي يا روح دين الله معذرة فلن أحيط معانيكم بقافيتي وألف عجز بدربي للفرات. وما عزمي كعباس كي أحظى بمطلبتي. أنا أحبك يكفي إن أقلت غنى تعثر القلب في أبيات هلوستي. وواقف في مجال الشك في نغمي رادار حسي يعاني ضغط وشوشتي. فإن مددت يدي كي أنتقي صورا بين الضباب تهاوت أذرع ثقتي. وليس في الكف إلا ضحل أودية وعالم أنت مكتظ بنافذتي. إن شئتم فسفين البوح ليس أنا إني ضمير يقاسي شبه رفرفتي. علي من تملك الأرواح خذ بيدي واصهر جمودي وجد عصفا لأشرعتي. علي من تملك الأرواح خذ بيدي واصهر جمودي وجد عصفا لأشرعتي. صلوا على محمد.